السلام عليكم خوتي الجزائريين، خوتي الجزائريين، الأخطر اللي راها موجودة في الجزائر هو الإعلام الجزائري. احذروا، راني نشوف هذه الصحافة خطر عن الأمن القومي الجزائري. ديروا حسابكم، ورانا نشوفوا في الحملات الانتخابية تاع التشريعيات الصحافة شراهم يديروا، وبعض الكهول اللي راهم مترشحين، كل احتراماتي لبعض المترشحين المحترمين، انني نوجه واحد الرسالة لهاد الناس اللي راهم يكذبوا في الشعب.